احلى حاجه في البانيه هي بساطته، سهل يتعمل وسريع واقتصادي الى حد ما. هو المكون الاساسي في اكله ايام الشغل الرسميه، المكرونه والبانيه. بس مهم جدا لما نعمله هو انه يبقى مقرمش كده من بره وطري من جوه، والبريدنج او القشره دي لازقه عليه مش بتتقشر بسهوله. في الفيديو ده كمان هقارن بين البانيه لو اتقلى في الزيت عادي وبين لو اتقلى في اير فراير او في الفرن. عادة بشتري البانيه الراجل مقطعه جاهز، بس لو عندكم صدور فراخ مخلية ممكن تعملوها بانيه بطريقتين. أول حاجة أنا بحب أشيل الحتة اللي من تحت دي عشان أعمل بيها الستريبس. بعد كده لو عايزين قطعة واحدة كبيرة قوي ممكن تبططوها بشاكوش المطبخ، بس الأسهل والأحسن في رأيي هو إنها تتقطع شرايح رفيعة كده. الشرايح دي كلها على بعضها كان وزنها نص كيلو، فعملت لها تتبيلة عبارة عن بصلة متوسطة مبشورة، عليها معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة صغيرة بابريكا. وعشان عندي زعتر فريش حطيت منه، بس لما بيبقى مش عندي بحط نص معلقة صغيرة من الزعتر المجفف عادي. عصرت في الاخر عليهم نص ليمونة وقلبت التتبيلة دي، بعدين حطيت فيها الفراخ وغطيت كل الشرايح كويس بالتتبيلة من كل حتة. بعدين غطيتها وسبتها في التلاجة تتبل نص ساعة. بعد النص ساعة دي كسرت بيضتين في حاجة مسطحة وحطيت عليها رشة فلفل اسود وشوية حليب صغيرين وقلبتهم كويس. وعشان اسهل على نفسي وانا بغطي البانيه بالبقسماط واخلي التنظيف بعد كده سهل، فرشت مفرشين من الديسبوزابل بتوع السفرة دول فوق بعض وحطيت المكونات كلها عليهم. كوباية ونص بقسماط ناعم اللي هو بريد كرامز للي مش من مصر، عليها نص كوباية دقيق وربع كوباية نشا عشان تزود القرمشة، والتوابل معلقة كبيرة ملح ومعلقة صغيرة فلفل اسود ومعلقة كبيرة بابريكا وشطة على حسب بتحبوها حراقة قد ايه، ومعلقتين صغيرين زعتر مجفف. في ناس بتحب بدل البقسماط الناعم تحط بانكو او كريسبي او بقسماط خشن، بس انا بحبه كلاسيك وبسيط خالص كده. قلبت كل ده كويس في بعضه بايدي، بعد كده بدأت اغطي شرايح الفراخ بالميكس ده. الاول حطيتها في البيض وغطيتها بيه كويس من الناحيتين، بعدين هزيتها كويس عشان تنزل البيض الزيادة اللي فيها، ده مهم جدا عشان القشرة تمسك. بعدين نقلتها على ميكس البقسماط والدقيق وغطيتها كويس بالميكس ده وانا بطبطب عليها بايدي كده. الحركه دي هتدخل الدقيق في الحتت الصغيره اللي البقسماط مش بيلزق فيها، وهتخلي برضو القشره تمسك في البانيه كويس. وعلى فكره ممكن تعملوا كميه كبيره وتغطوها بالبيض والبقسماط كده وتشيلوها في الفريزر، وفي اي وقت تطلعوها وتقلوها على طول. بعد ما خلصت الكميه كلها شلت المفرش باللي فيه ورميته. زي ما انتوا شايفين حركه المفرش دي سهلت عليا جدا جدا التنظيف. بعد كده سويت البانيه بطريقتين. الاولى في زيت على نار بين الهاديه والمتوسطه، مش بستخدم زيت غزير عشان الزيت بتاع البانيه بيبوظ بسرعه، ولو بعمل كميه كبيره ممكن اضطر اغيره في النص. بعرف ان الزيت سخن كفايه لما احط فيه حته بانيه صغيره كده تطفو فوق والزيت يغلي حواليها. لما الزيت سخن حطيت فيه شرايح الفراخ وسبتها تستوي من 4 ل 7 دقايق. عشان الزيت مش غزير احتجت ان اقلبها في النص. ولما لونها بقى ذهبي وحلو كده شلتها من الزيت وصفيتها منه كويس وطلعتها على منديل مطبخ علشان تشرب الزيت الزياده اللي فيها. الطريقة التانية للتسوية هي اني بدهنها بس بالفرشة بالزيت على الوشين واحطها في الاير فراير، ولو عندكم فرن صغير بمروحة زي ده يبقى كويس برضه. بتاخد فيه من 10 دقايق لتلت ساعة عشان تستوي حسب الفرن ورفع شرايح البانيه نفسها. ولو مش حاطينها على شبكة زي دي ممكن تحتاجوا تقلبوها في النص عشان الوش التاني يستوي. اللي اتقلت في الزيت كانت رهيبة ولونها حلو جدا، مقرمشة بس مش ناشفة من بره وطرية من جوه، والقلي مخلي طعم البهارات بارز جدا فيها. المقلية في الفرن برضو كانت حلوة جدا عشان دهنتها بالزيت، كانت قريبة قوي للي معمولة في الزيت، من بره مقرمشة بس ناشفة زيادة شوية، ومن جوه طرية وحلوة جدا. اللي في الزيت شكلها بصراحة بيبقى مغري اكتر وطعمها ممكن احلى شوية، بس اللي في الفرن هيلثي اكتر واخف وطعمها قريب جدا من اللي في الزيت. انا شخصيا معظم الوقت بعملها في الفرن كده، ومع شوية سلطة في الطبق بتقلل تأنيب الضمير اللي عندي شوية وبتحسسني اني لسه هيلثي وانا باكل الاكلة دي، وده كويس لاني باكلها كتير جدا زي كل الناس اللي بتشتغل ومش فاضية تعمل اكلات طويلة كل يوم. وكالعادة في الاخر لو وصلتوا للنقطة دي، شكرا جدا عشان بتتفرجوا للاخر.